الوقت اللي الناس كيموتوا في العمارات والفيضانات كنا كنستناو رئيس حكومتنا يتحرك يمشي يشوف الناس يغرق في الغيث ويدخل يشوف اش كيعانيو المغاربه. ايوا بقينا كنقلبوا على اخنوش فين غابر تلقينا ليه هذا الفيديو. هذا الفيديو في الناظور الناس كيموتوا واخنوش ما دارش حتى تعزيه وعطيها للموسيقى وبوسان اليد من طرف الروافه اللي عمرنا شفناهم بهذه الطريقه. والسيد كيوجد راسو يكون رئيس حكومه للمره الثانيه وتيقفي على انه غيكون رئيس حكومه. والله يا المغاربه وخليتوه يربح الاصوات ويرجع رئيس حكومه للمره الثانيه غير ما تعاودوش تهضروا على شي حق. هاد السيد ما عطاش قلب حتى يحط تعزيه كيضل يسافر في المغرب كامل يوجد الانتخابات واسفي وفاس عكز عليهم. هاك يا وليدي.